واقف وراي، انطر دورك. ايه بعرف. يي رك رجع شوي لورا، شو بك ملزق؟ عيب هيك. ايه بعرف. ليك صحيح مبين عليك مهذب، بس ما توخزني، بهالايام كترانين عمليات النشل وانا خلفانه. ايه بعرف. اسم الله عليك بتعرف كل شيء. ليك بعد شوي لورا لان بدي احط ال password وما ضروري تشوفه. ايه بعرف. ليه عم تضحك؟ بتعرف انه الضحك بلا سبب قلة ادب؟ ايه بعرف. بتعرف؟ ما زالك بتعرف لشو عم تضحك؟ لانه انت ما بدك اياني اشوف ال password وانا شفته. لك كيف شفته؟ ما كنت مخبيه ايدي. ايه شفته. شفته؟ بتعرف انك اهبل وما بتعرف شيء؟ وحياتك بعرف. كيف شفته؟ كيف شافه؟ طب ليك قد ايه ال password؟ ال password هو 4 نجوم. 4 نجوم؟ اهبل. اهبل.